Donc, اجي نشوفو دابا l'énoncé ديال l'exercice 2. Donc, l'exercice الثاني قال لك اسيدي le clic du bouton ouvre une boîte de dialogue dans laquelle s'affiche le texte bonjour. Alors شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا اول حاجه خاصنا نديروها هي نحطوا واحد البوطون، وهذيك البوطون ديالنا خاصنا فاش نكليكيو عليها تافيشي لينا باغ اكزومبل واحد لاليرت او بيان واحد البواط دو ديالوج، وهذيك لا بواط دو ديالوج يكون فيها شنو؟ واحد الكونتوني او بيان واحد لو تكست اللي سميتو بونجور كما كتلاحظوا معنا فين فهاد ليماج هادي. يعني شنو غادي نديرو؟ واحد البوطون، هذيك البوطون لوقيته اللي نكليكي عليها تافيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوج. سا مارش à l'époque، يعني في لو طون اللي كنا شفنا جوستومون دوكيمون اش تي ام ال، شنو كنا درنا؟ كنا شفنا بزاف ديال لي بوطون. كنا شفنا input de type submit، input de type bouton، input de type reset، etc. يعني كنا شفنا دي بوطون دو ديفيرون تيب. دابا جا لو طون باش هاد لي بوطون ديالنا نفهمو شنو هي لا فونكسيون ديال كل وحده فيهم. الوغ اول حاجه شنو غادي ندير؟ دونك يعني هذا الجواب ديال ليكزارسيس 1 نتوما طبعا خليوه عندكم، انا طبعا غادي نحيدو ما بقيتش محتاجو. دونك شنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي نديرها هي لانسيرسيون ديال داك البوطون. باش نقد نانسيري بوطون خاصني نحط لا باليس اللي سميتها انبوت، او ميم طون لاتريبيو اللي سميتها تايب، وشنو حداها عفوا وشنو نعطيها يعني كفالور، خاصني نعطيها بوطون لانه هما طلبوا مني انا ندير لانسيرسيون ديال واحد البوطون. درت انبوت دو تيب باتن، من بعد شنو خاصني نعطيه واحد لا فالور يعني فاليو، ونقول له فحال دابا نشوف شنو عطاوني هما. دوك هما عطاوني بوطون سميتها كليكي ايسي، يعني نقدو حتى حنايا كليكي ايسي فوالا ديال البوطون ديالنا، نديرو انجستري، نرجعو للنافيغاتور ديالنا ونديرو اكتواليزي، فوالا ندير اكتواليزي. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا انا عندي واحد البوطون، هذيك البوطون سميتها كليكي ايسي، يعني هذه هي لا بوطون ديالنا. الحاجه الثانيه شنو هي خاصني فاش نكليكي على هذا البوطون تافيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوج. هانتوما لاحظوا معايا انا نكليك على البوطون ديالي، انا دابا تنكليك هانتوما كتلاحظوها معايا يعني راه كتكليك ها، انا تنكليك يلا البوطون ديالي راه ما تدير حتى شي حاجه. علاش؟ لانني ما حطيتش واحد السكريبت، يعني ما حطيتش واحد البروغرام لهاد البوطون هادي قلت فيه الوقيته اللي نكليكي عليك ها هي لا فونكسيون اللي غادي دير، نكليكي عليك افيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوج. يعني هذا هو لينونسي ديال ليكزارسيس. الوغ حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو فين البوطون ديالنا وغادي ناجوتيو دوطخ اتريبيو اللي طبعا كاع ما شفناها. هذا هو لو طون اللي غادي نشوفوها فيه. هاد لاتريبيو هادي سميتها اون كليك، هاد لاتريبيو هادي سميتها اون كليك. غادي نعطيها هنايا واحد لا فالور. دونك غادي نقول له مثلا بواط يعني لا فالور بواط ديا، يعني بواط دو ديالوج. خاصك اوبليغاتوارمون تفتح الاقواس ديالك، اوبليغاتوارمون خاصك تفتح الاقواس ديالك. دونك شنو درت؟ اجوتيت واحد لاتريبيو اللي شنو سميتها اون كليك. يعني شنو هنايا؟ كيف بحال اللي كنقول ان هاد البوطون ديالي يعني هاد الانبوت دو تيب باتن مالو راه غادي يوقع فيه واحد لي في، يعني غادي تكليكا. يعني داك اون كليك كيف بحال اللي كنعطيه لا مان باش انا نكليكي عليه ويافيشي ليا واحد الحاجه. دونك باش نقد انا نافيشي واحد لابواط ديال لاليرت خاصني اوبليغاتوارمون اجوتي هاد لاتريبيو اللي سميتها اون كليك ونعطيها شي فالور، وهاديك لا فالور خاصني اوبليغاتوارمون اجوتي حداها شنو؟ اجوتي حداها هاد الاقواس، لان هذيك لا فالور هي عباره على واحد لا فونكسيون. دونك غادي يجي السكريبت ديالي، خاصني باش ندير واحد سكريبت لي افيشي ليا طبعا واحد لا بواط دو ديالوج، خاصني نمشي لوسط ليليمون او بيان لا بالي سكريبت لا سكريبت ونكتب السكريبت ديالي. دونك لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غنكتب واحد الحاجه اللي سميتها فانكشن. من بعد ما تندير فانكشن خاصني داكشي اللي كتبتو انا في وسط داك لاتريبيو اون كليك نكوبيه ونجي نحطو هنايا، ومن بعد نفتح لي زاكولاد ديالي. دونك انا شنو درت؟ جيت حطيت واحد لاتريبيو اللي سميتها اون كليك. انا شنو كنقصد باون كليك؟ هي تو سامبلومون واحد لا بروبريتي اللي كتدل على ان هاد البوطون هادي الوقيته اللي غنكليكي عليها راه غادي شنو؟ غادي تافيشي ليا واحد الريزولتا او بيان غادي يكون عندها واحد ليفي. يعني كليكي على البوطون ديالي تافيشي ليا شنو؟
تافيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوغ او بيان واحد لاليرت. من بعد مشيت للسكريبت ديالي، يعني مشيت لليمون سكريبت لا سكريبت باش شنو باش نقد نحط داكشي اللي هما طلبوا مني في لينونسي ديال ليكزارسيس. طلبوا منا بواط عفوا دو ديالوغ. يعني شنو خاصني ندير؟ خاصني اوبليجي ندير واحد لا فونكسيون. باش كنقادو فونكسيون كنحطو هاد ستيتمنت اللي سميتها شنو، اللي سميتها فانكشن. يعني اول حاجه كنبدا بواحد الكتابه اللي سميتها فانكشن. من بعد شنو كنحط داك لا فالور اللي انا عطيتها لاتريبيو اللي سميتها اون كليك. يعني كنت عطيت هنايا بحال دابا، كنت عطيت هنايا علي بو، بحال دابا عطيت علي بو، خاصني اوبليجي نفتح الاقواس ديالي، وخاصني فاش نجي لهنا نحيد هادي، ياك خاصني نحيدها ونحط علي بون. داكشي اللي كتحطو هنا راك كتجي كتحطو هنايا حدايا حدا الفانكشن. سي بون، حنا دابا نخليو علي بو ديالنا خرجت لنا من الجنب، دونك نخليوها. الوغ شنو غادي ندير؟ خاصني نحط واحد الكتابه اللي غادي تساعدني فاش في لافيشاج ديال واحد لابواط دو ديالوغ. هذيك لابواط دو ديالوغ ديالي الا كنت انا باغي نافيشيها تيقول لك كتب غير اليرت، تيقول لك كتب اليرت. افتح الاقواس ديالك سالي لنا بوين فيرغول، ومن بعد شنو دير جوج ديال لي كوتاسيون. علاش؟ باش تافيشي داك بونجور ديالك اللي هما طلبوها منك. دونك هما طلبوا منا بونجور، شنو درنا؟ فتحنا لي كوتاسيون ديالنا وكتبنا بونجور. كون كانوا ما طلبوش منا بونجور كنا غادي نخليو شنو داك الاقواس فارغين فيد، يعني الاقواس ديالنا كنا غادي نخليوهم فيد، ولكن هما طلبوا منا بونجور، على داكشي انا كتبت بونجور. دونك خاصني نرجع للنافيغاتور ديالي وندير اكتواليزي. دابا خاصني فاش نكليكي على هذا البوطون يافيشي ليا هنايا شنو واحد لا بواط دو ديالوغ، وداك لا بواط دو ديالوغ فيها واحد الميساج ديال بونجور. دونك انا كليكي على هاد البوطون، هانتوما كما كتلاحظوا لو طون اللي كليكيت فيه على واحد البوطون شنو قال لي؟ قال لي سيت باج انديك بونجور. ها هي دي بونجور ديالي اللي طلبوها مني هي درتها. دونك ندير اوكي. اجي نعاودو نفس ليكزومبل، نكليكي على البوطون اللي هي كليكي ايسي. شنو دار؟ يعني فاش كنكليكي على البوطون ديالي كي افيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوغ وكتقول لي مثلا سيت باج انديك بونجور. سا مارش اوكي. دونك اجي نرجعو لهنا، نقد بحال دابا نكتب انا بونجور عالي باش نتاكد بان كتافيشي ليا داكشي اللي عطيتو. دونك نديرو اكتواليزي، كليكي على ايسي، يعني كليكي ايسي على هاد البوطون، ها هو قال لي هنايا بونجور عالي. سا مارش، يعني لينونسي ديال ليكزارسيس حنايا جاوبنا عليه. قال لك اسيدي بغينا واحد البوطون الوقيته اللي نكليكيو عليها شنو دير؟ تافيشي لينا واحد لا بواط دو ديالوغ. شنو درنا حنايا؟ مشينا الدوكيمون اش تي ام ال ديالنا، اول حاجه درنا لانسيرسيون ديال واحد البوطون عن طريق هاد لاباليز سميتها انبوت، عطيناها واحد لو تيب ديال باتن، عطيناها واحد لا فالور ديال كليكي اسي يعني لاتريبيو فاليو. والحاجه الثانيه قمنا بإضافة دوطخ اتريبيو اللي سميتها اون كليك، وعطيناها هنايا واحد المسمى او بيان واحد لا فالور. فطبعا هذيك لا فالور هي اللي كتكون كتمثل ليا لا فونكسيون ديالي اللي غادي شنو اللي المسؤوله علاش على لافيشاج ديالاش ديال داك لا بواط دو ديالوغ. دونك حطيت واحد لاتريبيو اللي سميتها اون كليك، وقلنا اون كليك علاش كدل على ان هاد البوطون ديالي فاش غادي نكليك عليها اوتوماتيكمون غادي يكون عندها واحد ليفي. سا مارش، كليكينا على البوطون ديالنا وشنو درنا؟ افيشات لينا واحد لا بواط دو ديالوغ. وطبعا البوطون ديالك فاش غادي تكليكي عليها راه طبعا ما غاديش افيشي حتى شي حاجه الا داكشي اللي قلتيه ليها. قلتي ليها افيشي لك اليرت غاتافيشي لك اليرت، قلتي ليها افيشي لك عالي غاتافيشي لك عالي. شنو ما طلبتي منها هي غادي تقوم به، الحاجه اللي كتقولوا ليها هي كتأديه. سا مارش. دونك جيسبر ان هاد ليكزارسيس هذا يكون مفهوم، ودابا غادي نشوفو دوطخ اكزارسيس اللي هو ليكزارسيس 3. دونك لي لونسي ديال ليكزارسيس 3. دونك اون بريف قال لك اسيدي شنو بغينا؟ بغينا واحد لا زون دو تكست، يعني بغينا واحد لو شون. هذاك لو شون الحاجه اللي كتبناها فيه بحال دابا هنايا قال لك اونطري فوترو نون سيل فو بلي. هاد السيد هذا دخل عالي شنو دار؟ افيشالو شنو؟ افيشالو بونجور عالي. يعني لي لونسي ديال ليكزارسيس 3 قال لك اسيدي بغينا واحد لو شون، ياك هذاك لو شون غتكتب فيه سميتك. هذيك السميه فاش غادي تكتبها اوتوماتيكمون فاش غادي تخرج من لو شون شنو غادي يوقع؟ غيوقع لافيشاج ديال واحد لا بواط دو ديالوغ او بيان واحد لاليرت شنو فيه؟ فيه بونجور بالاضافه للسميه اللي نتايا دخلتيها.
دونك اجي نشوفو حاجة واحدة أخرى. دونك أنا غادي نجي دونك شنو غادي ندير. دونك هانتوما لاحظوا. دونك أنا غادي نجي مثلا لاباج فيسبوك. دونك باش نفهمو. دونك هانتوما لاحظوا معايا، أنا جيت لاباج فيسبوك ديالي، عندي هنايا أدريس ميل أو بيان نيميرو ديال التليفون، عندي مود باس. راني فاش كنجي وكندخل لادريس ميل ديالي، راني كنخرج من لادريس ميل، وفين كنتجه؟ كنتجه لو مو دو باس، وعاد تندخل المود باس ديالي. هو شنو طلبو منا في ليكزارسيس؟ قالك اسيدي غتدخل واحد السمية، الوقيته اللي تخرج، يعني الوقيته اللي تخرج من هاد لا زون دو تاكست تافيشا اوتوماتيكمون هاد لا بواط دو ديالوغ. دونك غادي نرجع فين الدوكيومون اش تي ام ال ديالي، ونقوم بهادشي اللي طلبوه هما مني. دونك هاد المره هادي غادي نحيد هادي، فوالا نحيدو هادي، نحيدو هادشي. شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو لهنا، ما تبقاش باتن، غتولي تاكس طبعا، غتولي تاكس. نتوما خاصكم تخليو هادشي عندكم، انا نتوما كما كتلاحظوا راه كنحيد داكشي، دونك نتوما خليوه عندكم. ليسونسييل هو جيسبر ان هادشي غادي يكون مفهوم. دونك هانتوما كما كتلاحظوا في لينونسي ديال ليكزارسيس ما عطاونا لا بوطون ولا حتى شي حاجه، عطاونا جوستومون واحد لا زون دو تكست او بيان واحد لو شون. دونك هاد لو شون هذا كنديروه عن طريق الانبوت لي دو تيب تكست. دونك نيكزيكوتي بعدا لاباج ديالي. دونك هانتوما كما كتلاحظوا هذا هو لا زون دو تكست ديالي. يعني خاصني نكتب شي حاجه هنايا، الوقيته اللي نخرج يتافيش ليا واحد لاليرت. دابا بما انني ما حطيتش واحد السكريبت راه ما كتافيشا حتى شي حاجه. دونك هانتوما خاصني نكتب شي حاجه، الوقيته اللي نخرج مثلا ونكليكي انا في شي حاجه واحده اخرى يتافيشا ليا شنو؟ واحد لاليرت. يعني نخرج من هنا يتافيشا اليرت بالاضافه لداكشي اللي كتبتو انا هنايا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجي اول حاجه غادي نحط الانبوت ديالي، غنحط الانبوت ديالي دو تيب تكست. الحاجه الثانيه اللي غادي نقوم بها هي اضافه واحد لاتريبيو. هاد المره ما غاديش تكون اون كليك، غتولي اون بلور. اون بلور شنو كنقصدو باون بلور؟ اون بلور هي هادشي كامل اللي نصبح وانا كنشرح. يعني اون بلور ديالي كدل على اش؟ كدل على انني في الوقيته اللي غادي نخرج من داك لو شون غادي تافيشا الريزولتا. اون كليك حتى كنكليكي عاد كتافيشي لك داكشي. اما اون بلور كيف كتخرج من داك لا زون دو تكست اللي انت حطيتي فيها هاد لاتريبيو ديال اون بلور، شنو كدير هي؟ كتافيشي لك داك الريزولتا اللي انت كتبتيها فين؟ في السكريبت ديالك. دونك اون بلور نخلي انا نفس السميه اللي هي عالي بو. دونك نتوما ممكن ديروا المسميات اللي بغيتو، وما تنساوناش داك الاقواس لان هذه راه عباره على فونكسيون. ومن بعد شنو غادي ندير؟ غادي ناجوتي واحد الاي دي، واحد ليدونتيفيكاتور. بحال دابا هاد الاي دي نعطيه السميه ديال لو شون. راه هاد الاي دي هذا اللي هنايا، هاد الاي دي هذا راه كيف حالو كيف حال كلاس، كيف حال اللي راني حطيت كلاس. غير الفرق اللي كاين شنو هو؟ كيقول لك، المهم تاخدوها كقاعده، كيقول لك الوقيته اللي كتحط لاتريبيو كلاس فراه لا كلاس كتكون كتاكسبتي بزاف ديال لي فالور. ممكن تاكسبتي بحال دابا الشون، ممكن تاكسبتي بحال دابا كونتينر، ممكن تاكسبتي بحال دابا الرو اكسيتيرا. يعني كتاكسبتي بزاف ديال لي فالور. اما اي دي كيقول لك كتكون كتاكسبتي جوستومون فالور وحده، يعني تاكسبتي الشون. اما باش تجي حداها وتكتب حداها الرو وتاكسبتي وتكتب حداها كونتينر اكسيتيرا، لا سيدي هادشي ما خدامش. كيقول لك كتاكسبتي فالور وحده. يعني لا ديفيرونس اللي كاين بين لا كلاس والاي دي سي كو ان لا كلاس كذلك هي عباره على ايدونتيفيكاتور، اي دي كذلك هي عباره على ايدونتيفيكاتور. وانما الفرق يكمن في ان كلاس كتاكسبتي بزاف ديال لي فالور، اما اي دي كتاكسبتي جوستومون فالور وحده. دونك ممكن نبدل انا هاد الاي دي بكلاس، وانما غادي نبدل كذلك الطريقه اللي غادي نخدم بها فاش جافا سكريبت. ولكن دابا ليسونسيال خليونا غير مع الاي دي. الاي دي راه حتى هو ايدونتيفيكاتور. راه الا كانوا عندي جوج ديال لي شون مثلا، عندي الشون يعني ما فيهش اي دي والشون فيه اي دي بحال هكا، فراه هاد لو شون هذا راه الايدونتيفيكاتور ديالو هو شون. اما هاد لا زون دو تكست هادي راه ما عندها حتى شي ايدونتيفيكاتور. راه كيف حال البرانسيپ ديال الكلاس. منين كنحط كلاس مثلا واحد تيتر، فراه اوتوماتيكمون الا كنت باغي نعطي واحد لو ستيل راني كنمشي وكنحدد اكزاكتومون اين تيتر باغمي لي تيتر اللي عندي غادي نعطيه هذاك لو ستيل. دونك دابا انا حطيت هنايا واحد الاي دي. دونك نحيدو هادشي هذا. الوغ
غادي نجي لا فونكسيون ديالي، غادي نحط هنايا داك لا فالور اللي عطيتها انا لهاد لاتريبيو اللي هي اون بلور. قلنا اون بلور كتدل على انني في الوقيته اللي غادي نخرج من داك لو شون او بيان من داك لا زون دو تكست غادي افيشي ليا الريزولتا. دونك كنجي كنحط فانكشن، من بعد كنحط داك المسمى داك لا فالور اللي عطيتها لاتريبيو اون بلور كنحطها هنايا. دونك انا درت عليه بو، وهنايا غادي نافيشي واحد لاليرت ياك. هذاك لاليرت شنو فيه؟ فيه بونجور زائد شنو؟ زائد داكشي اللي دخلتيه في هاد لو شون هذا. يعني انا مثلا هاد لو شون ديالي دخلت فيه احمد. دابا هاد لو شون هذا دخلت فيه احمد، خاصني فاش نخرج من لو شون ديالي شنو يوقع؟ نتوما لاحظوا معايا الوقيته اللي خرجت من لو شون ديالي شنو تافيشا؟ تافيشا ليا واحد لاليرت، ها هو هذا، واحد لا بواط دو ديالوغ. علاش؟ لانني انا هنايا قلت له اون بلور، ها هي هادي قلت له اون بلور. والحاجه الثانيه جيت كرييت واحد لا فونكسيون، يعني واحد سكريبت سو فورم ديال واحد لا فونكسيون بنفس المسمى ديال هاد لاتريبيو هادي. يعني لاتريبيو خدات واحد لا فالور ديال عليبو، ها هي هادي، قلت له اليرت بونجور. شنو دار هو؟ راه جا افيشا ليا الوقيته اللي خرجت من هاد لو شون، يعني ما كليكيش على بوطون ما والو، خرجت من لو شون ديالي افيشا ليا بونجور. اوكي ها نتوما انا فحال دابا غادي نكتب هنايا مثلا، انا غادي نكتب هنايا عالي. انا غنخرج من لو شون، راه ملي كنقول لك غنخرج من لو شون يعني سير كليكي في شي قنت، يعني ماشي تخرج هكا صافي خرجتي، لا خاصك تكليكي في بلاصه واحده اخرى. الوقيته اللي غنكليكي انا جوستومون في البادي شنو غادي يوقع؟ غادي افيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوغ او بيان واحد لاليرت فيه جوستومون بونجور. ولكن فين هي عالي؟ هما في لي لونسي ديال ليكزارسيس قال لك غادي تافيشي بونجور زائد داك لو نون اللي دخلتيه انت هنايا. يعني دابا شنو غادي ندير؟ دونك دابا خاصني نرجع للدوكيومون اتش تي ام ال ديالي اكزاكتومون، نمشي لليليمون سكريبت وشنو ندير؟ ون اجوتي باغ اكزومبل او بيان نديكلاري واحد الفاريابل. الا كنتو شفتو اللونغاج دو بروغراماسيون اللي سميتو سي، كنتو شنو كديرو الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل على حساب لو تيب، كان عدد صحيح طبيعي ولا انتيجر فطبعا كنتو كتستعملو تيب انت. كان كاركتير كنتو كتعتمدو على تشار. كان نومبر بالفاصله ولا غيال نومبر غيال كنتو كديرو فلوت اكسيتيرا. هنايا بجافا سكريبت تيقول لك حط جوستومون فار هي اختصار ديال اش؟ ديال فاريابل. يعني كتقول له انا غادي نعتمد على اش؟ على واحد الفاريابل، غنحطو حنايا المسمى ديال داك الفاريابل. هذا هو الفاريابل ديالنا نقولو له اكس، فار اكس. غادي نجي غادي ندير اكس شنو كتساوي اكس؟ اكس كتساوي القيمه اللي غادي ندخلها انا في هاد لو شون هذا. دونك باش نقد ناخد داك القيمه اللي دخلتها في هاد لو شون هذا، خاصني نحط واحد ستيتمنت او بيان واحد الكتابه او بيان واحد سكريبت اللي شنو سميتو document ندير point document بوان get بنفس الطريقه كنكتبها خاصكم تكتبوها get element by اي دي. نفتح الاقواس ديالي نديرو بوان فيرغول، هنايا خاصنا نديرو اوبليجي لي كوطاسيون، وداكشي اللي كتبتيه في وسط الاي دي ديالك هنا خاصك تجي وتكتبو هنايا. شنو كتبت لو شون، ها هي هادي سا مارش. يعني شنو درت انا؟ راني فاش جيت حطيت هاد الكتابه اللي هي document get element by id كيف حال لي كنقول هذاك لو شون ديالي اللي فيه واحد الايدونتيفيكاتور اللي المسمى ديالو لو شون، راني في هاد الحاله هادي غادي نسترجع او بيان غادي نحافظ ولا غادي ناخد هذيك لا فالور اللي كتبتها في وسط منه. ولكن شنو ناقصاني هنايا واحد بوان فاليو. علاش ناقصاني بوان فاليو؟ لانني انا باغي ناخد داك لا فالور اكزاكت اللي عندي في هاد لو شون هذا. يعني فاش نجي ندخل عالي خاصني داك عالي تافيشا ليا فين؟ في لاليرت او بيان في لا بواط دو ديالوغ. يعني يقول لي بونجور عالي. الا دخلت عالي دخلت عثمان يقول لي بونجور عثمان، دخلت صفاء يقول لي بونجور صفاء، دخلت لينا يقول لي بونجور لينا، دخلت لايلا يقول لي بونجور لايلا اكسيتيرا. ليسونسيال هو ان هذيك لا فالور اللي دخلتي يافيشي لك واحد لاليرت شنو فيه بونجور بالاضافه لداك لا فالور اللي انت دخلتيها في لو شون سا مارش. دونك هذاك الشيء اللي درنا. دابا في لاليرت خاصني نجي لهنا
ندير واحد كونكاتينيت معاياش مع اكس، كونكاتيناسيون دو اكس. كيفاش كونكاتيناسيون دو اكس؟ دونك انا شنو درت الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل، هذاك الفاريابل سميتو اكس، سا مارش. يعني هاد اكس ديالي هو عباره على ايش؟ على فاريابل. هاد اكس هذا الوقيته اللي درت له لينيسياليزاسيون ديال لا فالور ديالو شنو كانت لا فالور؟ يعني هاد الكتابه هادي كامله اللي كتبت علاش كدل على انني هذاك الشيء اللي غنكتبو في هاد لو شون هذا هو اللي غادي ياخدو كقيمه. دخلت له علي غياخد علي، دخلت له بونجور غياخد بونجور، دخلت له احمد غياخد احمد. الحاجه اللي غادي ندخلها في هذاك لو شون غادي ياخدها، سا مارش. دونك جيت حطيت اليرت. اليرت راكم عارفينها شنو كدير، هي اللي كتافيشي ليا شنو واحد لابواط دو ديالوغ. يعني الا ما درتش اليرت راه ما غاديش تافيشي واحد لابواط دو ديالوغ او بيان واحد لاليرت. هذاك الاليرت هما شنو طلبوا منا؟ طلبوا منا دائما تكون فيه هاد بونجور بالاضافه لذاك لو نون اللي طلبوا منا هما ندخلو. بحال دابا قال لك اونطري فوترو نون، دخلتي له عثمان يقول لك بونجور عثمان، دخلتي له ساره يقول لك بونجور ساره، اكسيتيرا على حساب نتايا شنو هو السميه اللي دخلتيها. حاجه واحده اخرى، هاد زائد اكس حنا شنو قلنا اكس هي اللي فيها هاديك لا فالور اللي كاينه في هذاك لو شون اللي ليدونتيفيكاتور ديالو شون. يعني هاد لا فالور اللي غندخلها انا هنايا هي اللي كتمثل ليا اكس. شنو جيت درت هنايا؟ جيت درت له كونكاتينيت اكس، حطيت اكس ها هي هادي. من بعد شنو درت بلوس. شنو درت بلوس. منين كنتو قريتو السي كنتو كديرو فيرغول. هنا ما كايناش الفيرغول، كاينه بلوس. بلوس راه ما كتعنيش زائد، كتعني كونكاتيناسيون. كونكاتيناسيون الا حيدتي زائد راه ما غاديش تخدم، ولكن هاد زائد هادي راه المسمى ديالها كونكاتيناسيون. كونكاتينيت راه ما كتعنيش بلوس، راه ماشي هاد بلوس هادي هي داك بلوس اللي كنا كنافيشيو بها مثلا في الرياضيات. يعني فاش كنا كنقراو الرياضيات كانوا كيقولوا لنا قوموا بالعمليه الحسابيه ديال 5 زائد 5 تساوي 10. الوغ داك 5 زائد 5 راه الزائد اللي هنا، هاد الزائد اللي هنا راه ما كتعنيش داك الزائد، ما كتعنيش لا سوم ولا لاديسيون، راه كتعني كونكاتيناسيون او بيان كونكاتينيت. يعني فاش كتكون باغي تافيشي واحد الحاجه خاصك اوبليغاتوارمون شنو دير كونكاتيناسيون مع اكس. ولكن الا كنتي ما باغيش تافيشي بونجور راه سا سوفي انك تحط اكس. الا كنتي غادي تافيشي مثلا جوج ديال لي فالور خاصك اوبليغاتوارمون شنو تاجوتي زائد اللي قلنا كتعني كونكاتينيت معاياش مع اكس. كيف بحال اللي كتقول له افيشي ليا اول حاجه هاد لا فالور هادي اللي هي بونجور ودير لها الكونكاتيناسيون، يعني عاود افيشي ليا المره الثانيه هاد زائد اكس. وطبعا زائد اكس قلنا هي داك لا فالور اللي غادي تكون عندنا فين في لو شون ديالنا او بيان في لا زون دو تكست. دونك اجي نديرو اكطواليزي سا مارش. دونك دابا غادي يجي لينا نكتب له فحال دابا ساره الوقيته اللي خاصني نخرج من هنا شنو يافيشي ليا؟ يافيشي ليا بونجور ديالي، ها هي دي بونجور راه هي هادي اللي كتبتها هنايا. عفوا دونك لا سوري مريضه شويه. دونك بونجور ديالي اللي كتبتها هنايا بالاضافه لشنو؟ لهاد لا فالور دو اكس. حنا قلنا لا فالور دو اكس هو داكشي اللي كتبتو هنا. ها هو دا قال لي بونجور ساره، لاحظتوها؟ اوكي حيد عليا ساره. دير مثلا اوتمان خرج شنو قال لي؟ بونجور اوتمان. اوكي اجي لهنا دير عالي خرج ها هو قال لي بونجور عالي. هاد بونجور عالي اللي كتشوفو هنا ياك هي هادي سا مارش. حنا جاوبنا على ياش؟ على ليكزارسيس 3. نقدروا نديروا الاضافه ديال هاد اونطري فوترو نون سيل فو بلاي. يعني خاصك تجي لهنا وشنو دير؟ تاجوتي هاديك لا باليز اللي سميتها لابيل. الا عقلتو على داك لا باليز لابيل كنا ديجا شفناها. دونك لابيل، دونك هنايا لا باليز لابيل سلاش لابيل. خصني نسالي بواحد سلاش، عفوا خصني نسالي بواحد بي ار سلاش. علاش؟ باش يرجع السطر ويخلي ليا لو شون بوحديتو ونقول له اونطري فوترو نون سيل فو بلي مثلا انجستري. رجعو النافيغاتور ديالنا اكطواليزي. دونك هو قال لك اونطري فوترو نون سيل فو بلي. اجي لهنا كتب له فحال دابا لينا. فوالا نكتبو لينا. دونك نخرجو من هنا اوتوماتيكمون شنو قال لك؟ قال لك سيت باج انديك بونجور زائد داك الكونتوني اللي نتا كتبتيه
فهاد لو شون هذا او بيان فهاد لا زون دو تكست. حنا كتبنا لينا افيشا لينا، كتبنا له قبيله عالي افيشا عالي، كتبنا له عثمان افيشا عثمان. دونك داكشي اللي نتا كتكتبو في لو شون ديالك الوقيته اللي كتخرج منه راه هو شنو كيافيشي لك. اجي نديرو مراجعه. شنو درت اول حاجه لابيل سلاش لابيل. راكم عارفين شنو هي لا فونكسيون ديال هاد لا باليس، يعني ملي حطيت لابيل سلاش لابيل هي اللي عطاتني هاد الريزولتا هادي ديال اونطري فوتر نون سيل فو بلي. الحاجه الثانيه حطيت واحد الانبوت دو تيب تاكس. علاش؟ لانني انا طلبوا مني في لي لونسي ديال ليكزارسيس واحد لا زون دو تاكس او بيان واحد لو شون. دونك باش نقد نانسيري واحد لو شون خاصني اوبليغاتوارمون نحط لا باليس او بيان ليليمون انبوت دو تيب تاكس. وشنو درت اضافه جديده اللي هي اتريبيو اللي سميتها اون بلور. هاد اون بلور هي اللي كتمكنني من انني كيف نخرج من داك لو شون يافيشي هو الريزولتا. قبيلتي كنا حتى كنكليكيو على البوطون عاد كيافيشي لاليرت. دابا قال لك كيف تخرج من لو شون، يعني باش تخرج من لو شون خاصك اوبليغاتوارمون تعتمد على هاد لاتريبيو اللي سميتو اون بلور. عطيناه واحد لا فالور هنايا عالي بو، عطيه انت لا فالور اللي بغيتي. غير في التالي ما خاصكش تنسى هاد الاقواس هادو. علاش؟ لان هاد لا فالور هادي هي عباره على ايش؟ على واحد لا فونكسيون اللي غادي تكون عندك فين في السكريبت ديالك. الحاجه الثانيه شنو درت هنايا اي دي يساوي شون. قلنا اي دي هو ايدونتيفيكاتور. كانوا عندي 10 ديال لي شون، فطبعا خاصني كل شون نعطيه واحد ايدونتيفيكاتور يكون ديفيرون كو لي زوتر. نقد نعطي لو شون الاول ولا لا زون دو تكست الاولى مثلا شون، نقد نعطي لا زون دو تكست الثانيه شون 1 شون 2 شون 3 اكسيتيرا. كيف بحال لاباج فيسبوك راكم لاحظتوا معايا كانوا عندي بزاف ديال لي زون دو تكست. كان عندي واحد لا زون ديال البرينون، واحد لا زون ديال لو نون، واحد لا زون ديال لادريس ميل او بيان نيميرو دو تليفون، واحد لا زون ديال المود باس وكان عندي عاوتاني واحد لا زون واحد اخر اللي كيقول لي كونفيرمي فيه لادريس ميل ديالك. يعني كانوا عندي بزاف ديال لي شون. ففي داك الحاله الا كانوا عندي هادوك لي زون دو تكست كاملين خاصني كل زون دو تكست نعطيه واحد الايدونتيفيكاتور اللي يكون ديفيرون كو لوتر. بحال دابا لو شون الاول ديالي يكون شون يكون بحال دابا لايدي ديالو الشون. يعني ملي كنقول شون راه كنقصد بها لا زون دو تكست. يعني لا زون دو تكست الاول ديالي يكون هنايا فيه شون، لا زون دو تكست الثاني يكون فيه شون 1، لا زون دو تكست الثالث يكون فيه شون 2 etc. خاص ليدونتيفيكاتور ديالنا يكون ديفيرون كو لي زوترو زون دو تكست. الحاجه الثانيه اللي درنا هي هاد سكريبت لا سكريبت. علاش؟ لاننا حنايا لحد الساعه كنتعلموا واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي قلنا المسمى ديالو جافا سكريبت. يعني باش نقدو نعتمدوا على هاد جافا سكريبت عندنا جوج ديال لي ميثود، سوا لا ميثود انتر سوا لا ميثود اكسترن. دونك كنحط لا باليس او بيان ليليمون سكريبت لا سكريبت، وهذا كيدل على ان هذاك الكونتوني ديالي اللي غادي نكتبو انا في وسط داك سكريبت لا سكريبت هو عباره على ايش؟ على سكريبت. اول حاجه بديت بها شنو هي فانكشن. يعني كتدل على ان هذه عباره على واحد لا فونكسيون، وطبعا كل فونكسيون كتادي ليا واحد لا فونكسيون. يعني فانكشن راه يعني ملي كنقول لك فونكسيون بحال اللي كنقول لك كترجمه راه مهمه. يعني الفانكشن ديالي غتادي ليا واحد المهمه معينه. شنو هي المهمه؟ كيف نخرج من لو شون يافيشي ليا واحد لا بواط دو ديالوغ فيها بونجور بالاضافه لداكشي اللي كتبتو انا فين في داك لو شون. سي بون. حطيت فانكشن كتساوي عفوا ماشي كتساوي، يعني حطيت فانكشن درنا اسباس هنايا وحطينا داك لا فالور اللي حطيناها حنايا فين ك فاليو اوف الاتريبيوت اللي هو اون بلور. يعني داكشي اللي كديرو هنايا هو اللي كتجي كتحطو هنايا. سا مارش. فتحنا لي زاكولات ديالنا، سدينا لاكولات ديالنا، جينا حطينا واحد الفاريابل. الا كنتو شفتو اللونغاج دو بروغراماسيون سي ولا جافا ولا دوطخ لونغاج دو بروغراماسيون كنتو كتعتمدوا عليش على التيب دو ديكلاراسيون اللي هو انت اللي هو فلوت اللي هو تشار اكسيتيرا. اما دابا كنعتمدوا جوستومون على فار. باش نديرو الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل خاصك دير جوستومون فار. هنا حطيت واحد الفاريابل واحد المتغير اللي سميتو اكس، درت لينيسياليزاسيون ديال اكس ديالي. دونك عطيتو واحد لا فالور قلت له بان اكس كتساوي document بوان get element by id. يعني شنو قلت له هنايا؟ قلت له هذاك ليليمون اللي الاي دي ديالو الشون شنو غادي دير له؟ غادي تاخذ منه هذيك لا فالور. على داك الشيء اجوتيت في التالي بوان فاليو. كيف بحال اللي كنقول له هذيك لا فالور اللي انا غادي ندخلها هنايا خاصك تاخذها، وهذيك القيمه اللي غادي ياخذ هي اللي غادي يخزنها ليا فين في هذا الفاريابل اللي سميتو اكس. من بعد شنو درت اليرت. قلنا اليرت هي المسؤوله على ايش؟ على لافيشاج ديال واحد لا بواط دو ديالوغ. درنا اليرت فتحنا الاقواس ديالنا
سالينا بوان فيرغول وفي وسط لاليرت ديالنا حطينا هاد بونجور هادي، يعني هاد بونجور هادي اللي كتلاحظوا هنايا راه هي اللي هما عطاوها لنا في لونسي ديكزارسيس، هي هادي. وقال لك اسيدي دخل واحد لو نون ديالك، الوقيته اللي تدخل لو نون ديالك خاصني فاش نافيشي لا بواط دو ديالوغ تافيشا بونجور بالاضافه لداك لو نون اللي دخلتي. جينا حنايا شنو حطينا اكس ديالنا، و اكس قلنا كتساوي داك القيمه اللي انا غادي ندخل فين في لو شون، وقلنا هاد زائد هادي كتعني كونكاتيناسيون او بيان كونكاتينيت، يعني راه ما عندهاش نفس التفسير ديال داك البلوس او بيان لاديسيون او بيان لا سوم بين جوج الارقام، وانما كتعني كونكاتيناسيون او بيان كونكاتينيت. الا كنت انا باغي نافيشي بزاف ديال لي ريزولطا او بيان بزاف ديال لي كونتوني، خاصني اشاك فوا نعتمد على كونكاتيناسيون، سورتو الا كانت كل حاجه مفرقه على الحاجه الاخرى. دونك ابخي ان شاء الله غادي نفهموا بالضبط شنو كنقصدوا بهاد كونكاتيناسيون في لو طون اللي غادي نكونوا كنافيشيو بليزيور ريزولطا. جيسبر اننا نكونوا فهمنا شنو هو المقصود اون جينيرال بالجافا سكريبت، اون ميم طون كيفاش نقدروا نافيشيو واحد الريزولطا كما شفنا في ليكزارسيس 1، اون ميم طون كيفاش نقدروا نديروا لانسيرسيون او بيان لافيشاج ديال واحد لا بواط دو ديالوغ كما شفنا في ليكزارسيس 2، اون ميم طون كيفاش نقدروا نديروا لانسيرسيون ديال واحد لا بواط دو ديالوغ بالاضافه الى لو نون اللي حنا دخلناه فيه في داك لو شون اللي هما طلبوه منا. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله لا سويت ديال هاد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي هو جافا سكريبت.